500 مشترك. وصلتوني لعدد ما تخيلته ابدا يا جماعة. المهم ابقوا. السلام عليكم خاوتي، اليوم جيناكم بفيديو جديد وحلقه جديدة من كما شفتوا في البداية تاع الفيديو، كما كنا 100 abonnés وطورنا، بقينا نطوروا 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 حتى وصلنا دركا للعدد الكبير اللي هو 1000 abonnés، وعندنا 100,000 vues في la chaîne ولا اكثر من 100,000 vues. قدنا الشرط تاعنا اللي هو 4000 ساعة في اليوتيوب. 4000 ساعة في اليوتيوب هذه ما تقدرش تحققها بهكا قاعد هكا وتجيبها من 4000 ساعة. عاد لازم لك دير محتوى يليق، محتوى يكون الفيديو تاعك ما يقلش من 10 دقائق. لازم هذوك 10 دقائق هذوك المشاهدين تاعك ما يملوش الفيديو، لازم يكون 10 دقائق. لازم نعطيكم مثال، فيديو وصل ل 100 vues، 100 vues هادو نقولوا 50 منهم شافوا الفيديو 10 دقائق، خرج لك 15 ساعة. انا مادام حسبنا على 100 vues، ثم عندك نقولوا كل فيديو يجيب لك 15 ساعة، حنا راح نديرو بشكل يومي، ثم عندك في السمانة 150 ساعة. 150 ساعة مع التطور وكون نديرو زوج فيديوز في النهار ونديرو les shorts ومنا راح تجينا 4000 ساعة. 4000 ساعة هادو ما نقولكمش حاجة صعيبة، mais نقدروا نديروها. على هذا شرط من شروط اليوتيوب ولازم نحترموهم. على عندك 1000 مشترك هو شرط صعيب وهو الشرط الأصعب من 4000 ساعة درناه، وعندنا les vues تاع la chaîne جبنا 100,000 مشاهد في القناة، حاجة مش سهلة، وجبنا 4000 ساعة هي الشرط الوحيد اللي بقى ونديرو ولا نخلصو هذا التحدي اللي مع اليوتيوب. انا واش حنقول لكم؟ انا حنقول لكم باللي يكون ساعدوني باش نوصل لهذا الرقم اللي هو 4000 ساعة. هذا على بالي مش ساهل، mais نقدروا نديروه، نقدروا. احنا عندنا عام في يدينا 365 نهار، 365 نهار هادو حاجة مش بالساهل. ثم نقدروا نديرو الشرط هذا في مدة نصف المدة هذه، نقدروا نديروه في 100 يوم، نقدروا نديروه في 150 يوم. ثم حنا على الفايدة، ثم انايا الحلم تاعي اني نوصل 4000 ساعة هذه قبل ما تدخل السنة 2023. على بالي تقدروا ديروها، نتوما جزائريين تقدروا ديروها. انا الحلم تاعي اني نوصل 4000 ساعة قبل ما تالي السنة. ثم بربي ان شاء الله حابين كي تدخل السنة هذه في 1 جونفي نكونوا قاعدين نحتفلوا بال 4000 ساعة. وما نسيتكمش بالاحتفال تاع 1000 مشترك راهو جاي، مادام خلصنا ال setup تاعنا راح نديرو احتفال قوي بزاف، مش راح نتوقعوه خلاص. نديرو احتفال تاع 1000 مشترك كيما درنا تاع 100 مشترك ودرنا تاع 500 مشترك ودرنا ما درناش ودرنا ثاني تاع 800 مشترك، بقاتنا تاع 1000 مشترك راح نديرو، ونديرو ثاني احتفال تاع 100,000 vues في la chaîne. تبقى لنا الاحتفال تاع 4000 ساعة بربي ان شاء الله نديروه. بصح الاحتفال هذا مش راح يندار حتى نديرو الشرط هذا. ثم انا واش حنقول لك، ديروا لنا هذا الشرط اللي هو تاع 4000 ساعة، وعلى ضمانتي راح نشوفوا محتوى jamais شفتوه في كاش قناة جزائرية. وشوفوا على كلمتي هذه، بربي راح نوليو من افضل القنوات في الجزائر اخوتي. بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله راح نوليو من افضل القنوات في الجزائر في ال gaming ولا في المحتوى اللي نديروه جديد تاع ال informatique ولا تاع المنتجات. ان شاء الله، ان شاء الله راح نوليو من افضل القنوات. هذا كامل حيجي بدعمكم نتوما. نتوما مش نتوما ما كنتش حتدعموا par exemple انا راح نطلع، نتوما راح نطلعوني وانتوما راح تهبطوني. ثم باش نكون معاكم صريح، اذا تحبوا الواحد جزائري يطلع وخطينا من هذاك التمسخير تاع التيك توك وهذاك، حنا نديرو محتوى في اليوتيوب يليق بال ثم تقدر تفرجوا انت عائلة، تقدر تفرج الفيديو تاعي، مش راح تجي وحدك ولا تقدر تفرجوا normal، ما فيه كلام زايد، ما فيه حتى حاجة، حتشوفوا غير محتوى قوي يليق. اذا راكم حابين نكملوا في المحتوى، اكتبوا لي في المحتوى تحت في ال commentaire، قولوا لي واش المحتوى حابينه، قولوا لي واش les vidéos اللي حابينهم، المحتوى اللي راح حابينه، الوقت اللي يساعدكم تاع les vidéos، قولوا لي اي حاجة وكثرنا les commentaires في لتحت، وقولوا لي لكان وصلتوا للنقطة هذه، لكان وصلتوا في الفيديو للبلاصه هذه ولا النقطة هذه، اكتبوا حرف H في ال commentaire باش نعرف شكون هو الجيش. اللي يتفرج الفيديو حتى لهذه النقطه، اكتبوا حرف H لتحت في ال commentaire باش نعرفوا شكون يتفرج الفيديو كامل وشكون ما تفرجوش كامل. المهم اخوتي، باش ما نطولوش عليكم الفيديو، باش ما يكونش طويل، اذا راكم حابين نكملوا في المحتوى هذا، كثرونا les j'aime اخوتي، les abonnés، بربي ان شاء الله تشوفوا محتوى مليح. واذا حابين اي لعبه حابين نديرو لكم عليها، مانيش نبخلوكم، mais كي يتوفر ال matériel ان شاء الله حنطوروا ال PC تاعنا. كما راكم تشوفوا، عندك ال casque، عندنا جبنا هذا mousepad، ال projecteur منه ومنا، normalement خلصنا كلش. البيرو شفتو جديد، ها جبنا عندنا الريتات وعندنا ال Grande Photo 5. ان شاء الله كنت طلعوا لنا الفيديو هذا، راح نقواو ب les vidéos. وغدوه انتظروا فيديو جديد، وغدوه اللي هو فيديو راح نعطي لكم فيه ال unboxing تاع هذا وهذا وهذا وال mousepad. دقيقه دوك نعطيو لكم، رايحين نعطيو لكم unboxing تاع هذا، رايحين نعطيو لكم ثاني ال Logitech كما راكم تشوفوا فيها، نعطيو لكم ثاني ال unboxing تاع ال casque كما راكم تشوفوا فيه، ورايحين نعطيو لكم هذا هكا راكم تشوفوا فيه. ثم خاوتي، ما تبخلوش علينا بالدعم. هذا الفيديو درناه تمسخيرا، نهضروا مع بعضنا زي ما حيولي البرنامج راح يولي كل نهار فيديو ان شاء الله، كل نهار فيديو طويل وكل نهار، لكن قدرنا حتى ندير لكم deux shorts normal. المهم كثرنا les vues وهذا الفيديو يطلع لايكات و commentaire. ولا كان وصلت اللحظه هذه، كما قلنا لكم، اكتبوا حرف H لتحت باش نعرفوا شكون الجيش اللي يكمل الفيديو حتى الاخر، و peace.